أذهب إلى المطبخ وأعمل القهوة. بعد عمل القهوة أعمل الإفطار لنفسي ولزوجي ولابنتي. أضع الجبن والطماطم والخيار على الخبز. في بعض الأيام أسلق بيضاً وأضعه في سندويتشات مع الجبن. أحب أيضاً الفواكه مثل التفاح والموز مع الإفطار. نفطر كل يوم سوياً ثم نذهب للعمل أو المدرسة. زوجي يحب قراءة الصحف مع الإفطار.